يلا زيد. تعرف شي طوبوغان نزلق فيها؟ تعرف شي طوبوغان نزلق فيها؟ يلا سير كنتي تهرق عليك تكون تما وما نشوف هاديك السطوله الصغيره يلا نشوف السطوله الصغيره يلا تعمل هكاك خذ عليك خذ عليك وسطم على يديك وسير وسطم على يديك هكا وسير في السطولة دخلت الداخل شو عندهم محمد شو عندهم؟ كيف نصورك تما؟ الآن جاي يلا محمد دغيا صافي يلا عاود يلا سير نتلاقاو لهيه ودوز في هذوك اللي تيخفوا هذوك اللي تيخفوا الملونين يلا سير نتبعك فوق يلا سير نتبعك يلا زيد سير يلا نشوف وحين جلست صب فمك ولكن علاش؟ باش ما يدخلش في الهواء باش ما يدخلش في الهواء يلا سير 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 تفضع تفضع ولا سير السطوله وقف حدا شي سطول تهرق عليك يلا سير ما يطرى لك والو حبيره غير الماء زيد وما يطلع دير يا باي باي يلا ادفع زيد يلا سير يلا خليك تهرق شي واحد تهرق خليك تما تعال اليمين ديالك واو طيب سير عاوتاني الاخر سير عند الاخر يلا سير دابا زلق نتلاقاو تما لا تما استناني لا محمد استنى صافي عاود بدك من هنا سير بس تعاون بدك زين عندك رشاشه ديالك رشاشه ولا طلع طلع معليش طلع هنا طلع بالزق هذا طلع بالزق هذا لا ماشي من تما طلع من الدروج اوه مزيانه هادي مزيانه كتسب فمك عاودها وتسب فمك
ما تبقاش حل فمك، سير عاودة زوينة هكا، زوين على كرش. مزيان. طلع فوق قدام هاد الرشاشة، سير وقف قدام الرشاشة، ها هو. ومن بعد طلع زق داك الصفر، ومن بعد طلع زق الصفر، يلاه سير الرشاشة سير الرشاشة. يلاه عوم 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 دفع. سير سير الرشاشة الرشاشة، هاي الرشاشة هاي. دور عندي دور عندي دور عندي، يلا دور عندي دور عندي، دور دور دور. يلا طلع طلع وزق الصفر، يلا سير يلا سير. مزيان يلا نمشيو. يا سلام ماك سلام ماك نصورك. ها؟ زيد. مازال يلا زيد.